ايش عجب ما اختاريت لك بنيه تكون زوجه لك؟ ليش ما تزوجت؟ سبب امتناعك عن الزواج هو الحب القديم؟ يعني انتم هذا السؤال كانما بس انا يعني ما متزوج او بس انا عايش قصة حب. هذا السؤال دائما نسال عليه بكل برنامج. الموضوع هو قسمه ونصيب، واكو مرات واحد يجوز منتظر انسانه يعني. ايش منتظر هسه انت؟ هسه بعد ايش منتظر انسانه، لازم اجيب لك جنسيتها يعني. لا هسه okay، هسه انت حبيت مو صحيح؟ شو وقت حبيت؟ من زمان. تقريبا قبل ايش قد؟ هواية صار. هواية، والحبيتها وين راحت؟ موجودة. تزوجت؟ لا ما متزوجة. ما متزوجة؟ لا ليش ما تقدمت؟ اكبر ظرف يعني عارض بالموضوع يعني. ظرف عارض؟ ما حاولت هذا الظرف تجتازه؟ لا هو لو سأل اجتياز كان ما قاعد يمه، كان هسه اسولف بالموضوع، كان اجتازيته وانت الموضوع يعني. وزين، ووفاء لها انت اللي هسه ما متزوج وياها؟ لا هي مو مسألة وفاء، اكو مرات كلمة تعهد واحد من ينطي كلمة يعني، وثانيا الحياة يعني انت تعيشها مرة واحدة، فمن تختار لك انسانة لازم تختار انسانة مرة واحدة. صحيح. وين تختار انسانة، وهذا القلب والمشاعر والاحاسيس من الصعب ان تسيطر عليها انت وتختار، هي تختار بنفسها. بس وفائك كلش حلو. الله يسلمك. وعهدك الله فعلا عهد رجولي. الله يسلمك. بان انت اللي هسه ما متزوج. الله يسلمك. ان شاء الله تجتمع بيها. الله يسلمك. زين احنا ما نريد نبدا من هسه القصائد، بس طول ما دخلنا بموضوعها هسه هي لو قدامك شو تقول لها؟ اقول لها احبك، انا باقي على مودك بهاي الدنيا كلها يعني. قصيدة. خذني يمك بعد ما ظل كل عذر لا تعتذر. لي العمر وعمرك مخلص بعد ما بي صبر. خلينا نلم احلامنا ونحفظ صورهن قبل لا ياخذن بدرب الفجر. خلينا نلم الباقيات سنين وسنينك نسويهن عمر وهن ما يكفن عمر، او نبدا من جده وجديد بواهس سنين الزهر ولو وازان القبر. خلي تمشي ايامنا بخطوة العاقل من عثر مرة ورجع يمشي حذر. خلنا نعيش الحب ستر، خلنا نضم ارواحنا ببيناتنا ويسرارنا ولا نشتهر. وافتخر بيا ويا روحك، وانا ويا روحي اظل بيك افتخر. الله. خلنا نسوي العشرة ورقة ونصنع من الدمعة والضحكه حبر، حتى كل لحظة اللي تمر بالجاي نكتبها شعر. الله. خلنا نقول الماضي غلطه وذنب يتسجل ذنب من ينذكر. حبني لا تظل تعتذر، حبني واجبرني على حبك. الروح ما تعشق لو ما تنجبر، السيف ما ينهاب لو ما كنت طبع. الله. حبني لا تظل تعتذر، واعترف راح اعترف لك احنا شو نفس الامر. اثنين نبعنا بسعر جوا السعر، اثنين نبقنا حجر شمس الظهر، اثنين السكين تانتنا ندر، اثنين نتوهمنا بالحب ننتصر، اثنين نعاني الغدر. واعترف راح اعترف لك قلبي كان ايش قد جسر، وانا كتفت الجسر، انا وزيت الحمام على النسر. لا قصيدة. الله يسلمك. الله يسلمك.